فيها الكافرون. الحمد لله الذي فرض الصيام أيام الأعياد استيابا لعباده الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي جعل الجنة للمتقين. أشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى صراط المستقيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد فيا أيها المؤمنون أوصيكم نفسي بتقوى الله حق